السلام عليكم متابعي قناة عجائب وغرائب، لا تنسى الاشتراك معنا وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديدنا. عقارب، السلام عليكم، نتمنى راكم غاية. انا واحد من الناس مانيش غاية parce que غادتنا كاع partie اللي فاتت contre MCO، surtout derby الغرب اللي كان فيه مناصرين اتحاد العباس 60,000 مناصر، وكان فيه تيفو في المستوى من ultras تاع اتحاد العباس، نتمنى لهم التوفيق. وحتى ال craquage اللي داروه كان في المستوى. خوتي، بنقول لك message، un petit message بنفوته فيه على الفتنه، فيه على ال partie تاع ال MCO. الاولى غادي نبداو على الفتنه. الفتنة بدات بيننا وبين وهران، راها في شحال من عام ما بغاش تطفى، malgré حنا رانا خوت مسلمين، دين واحد، بلاد وحده. فتنة راها بزاف خوتي، اقسم بالله. غادي نقولوا غير واحد الحاجة، هما ضيعوا في ال aller كما راكم تشوفوا، وحنا في ال retour ثاني اللي جاو عندنا ثاني تاعنا ماهمش ساهلين، خلفوا ضربه. انا نتمنى ونطلب من ربي، رفدوا يديكم معايا، نطلبوا هذه الاوضاع ان شاء الله تتسقد ما بين الفريقين، فريقين عريقين من الغرب او زوج تاع les équipes من الغرب. جماعة زوج تاع les équipes حشاوة، زوج ما راناش كاينين كاع، غادي ناكلوا في بعضنا بعض. انت حمراوي، انت عباسي، انت تلمساني، انت سعيدي، انت منا. جماعة والله انا مش شيطان، اقسم بالله رانا نتعقلوا، رانا نتفشوا، ما رانا نتفيش، والله حنا قاع تفيش، حنا كاع الغرب تفيش، اللي بغى يزعف يزعف، نهضروها صراحة. في الوسط متفاهمين ما بيناتهم، حنا هنا واحد ياكل في واحد، هاو دوك نتايا اي بيناتنا خويا، انت جمل هو يجمل، ماناش باغيين والدينكم، ماناش باغيين الدم، رانا نسوبيه، رانا ولاد عم، رانا ولاد خالات، رانا كاين اللي عنده خالته، كاين اللي عنده عمته من العباس، كاين اللي عنده خالته ولا خاله ولا عمه ولا جدته في وهران. ما نعرفش شيطان جماعة، اقسم بالله والله لا بزاف، والله العظيم. هما ضيعوا، حنا ثاني ضيعنا، صاي فاتت بردت، ماناش باغيين بواتنا وماتنا يبقوا علينا. اه والله الانسان يبغي يخرج partie يبغى يموت، والله لا يلعن الشيطان. normalement نريحوا مع بعض، normalement عبابسه دروك، normalement عبابسه. انا كمناصر عباسي نهضر على روحي، ما نهضرش على الاخرين. normalement حنا كعبابسه دروك نتمنوا ل MCO تدي championnat، وهما يجوا معنا في la coupe، هما تاني سيبورتونا في la coupe، يتمنوا ندوها. والعام اللي فات داروها حمراوه، حمراوه الاوفياء، العام اللي فات داروها contre CRB، اقسم بالله لا كاع كانوا معنا contre CRB. الاوفياء، راني نهضر على الاوفياء، مانيش نهضر على تاع الدواوير هاك وهاك، كيما هذوك اللي كانوا يديروا في les vidéos، هذوك شي ولاد وهران هذوك، واللي داروا les vidéos من عندنا ثاني شي ولاد العباس، هذوك غير تاع راك فاهم. اه والله خطونا من الفتنة جماعة، رانا خوت، رانا مسلمين، الرسول صلى الله عليه وسلم وصى على هاد الصوالح، خطونا من الفتنة، الفتنة اشد من القتل. هما يتبعوا في العقاقين تاعهم، حنا نتبعوا في العقاقين تاعنا. روح طلع على هذاك اللي دار فيديو ولا كان قاري ولا مدين، روح طلع عليه كيدخل الجامع، كاين اللي ما يعرفش يتوضا ويجي يدير لك فيديو وتتبعه. اقسم بالله لا شيطان اخوتي، والله العظيم بزاف، والله لا بزاف، فتنة راها بزاف. دروك نولوا ال partie تاعنا، وقبل ما نولوا ال partie راه نولي واحد النقطة نهضر فيها parce que هضرتها بكري، الناس كانت تقول لي نتايا شيات وكاع، معليش انا نهضرها، وعايروني تاني خاطر فات بالفيديو اللي درته، malgré ما درت فتنة ما والو، كنت نقول حمراوه ما تجوش parce que ما بغيناش الدم. ماشي كنت طيح حمراوه انتوما خوافين ولا عبابسه تاني ما تروحوش ليتا انتوما خوافين، لا انا كون جات عليا championnat complet ويكلو، ما تقول لي لا تفرج لي سامبي انا بغيها، لا تقول لي انت انا بغينا نمشي، الله يسهل عليك، بنفرج ديرها لك تلفزيون وستاد السفر. خويا ما خصناش ماتنا وبواتنا يكون علينا، اقسم بالله العظيم. الناس تدخل الجوامع، تبع واحد يروح للجامع، تبع واحد يبغى يتوضا للجامع يقول لك روح توضا معايا نصلوا، تبع واحد يقول لك روح تقفل روح تقرا معايا، او دروك تروح تبع لي واحد في قهوة ما عندش باش يشريها، مانيش نعيب عليه في الفقر، الفقر عمره ما كان عيب، الرسول صلى الله عليه وسلم كان فقير وكان راعي غنم، بصح هادو اللي رانا نهضر عليهم اللي داروا فتنة هادو تفيش بزاف بزاف بزاف، صايب خسرونا مع وهرنا، malgré حنا زعما ماناش مخسرين مع l'Algérie كاع، عندنا حكا مع وهرنا، ونعرف باللي العبابسه رجال، les vrais عبابسه رجال، و les vrais وهرنا حمراوه pur، ولاد وهران، ولاد الباهيه، ولاد سيد الهواري، رجال، والفتنة نساوها، وهاد الصوالح اللي صراو كاع نساوهم، انا راني عارف شنو كاين، خاطر اللي فاتت طيحوا لي واحدين من وهران، ندير داك الفيديو، وطيحوا لي واحدين من بلعباس، بالشيبانيه، الشيبانيه تاعي راها مريضه، نطلب لها ربي يشافيها وربي يشافي كاع مرضى المسلمين. صاي خوتي، واللي نقولها ثاني حمراوه اقسم بالله من قلبي، ماشي راني نهضر فيها زعما بنشيع ولا بندير فيديو، خاطيني les vidéos، راني ماش بندير وجهي، ماشي زعما راني خايف، لا خاطي، مانيش بندير وجهي، ماشي راني خايف منهم، ماني خايف لا من عبابسه parce que انا ثاني عباسي ونغير على l'équipe، والهضره تاعي راني عارف غادي كي يتفرجوها اللي يعرفوا البالون، اللي يعرفوا غاية البالون، اللي عارف غادي يقولوا عندها حق. ما نديرش وجهي parce que ما نبغيش انا الاولى ما نبغيش. Les vidéos راني نديرهم mais راه يدور لي قلبي، هذا ما كان. درت فيديو خطاي فات la première fois في حياتي وهذا الزوج يضروني صوالح بغيت نساويهم، هذا ما كان. الحمد لله يسعى الخير وربي ما يخيب حتى واحد يسعى الخير. قلت لك هذوك راهم خوتنا وحنا رانا خوتهم وانا نعرفوا وهرنا pire، اقسم بالله اللي بغا دارسه ويرحبوا بينا. وانا شحال من واحد يعيط لي روح عندي الوهران مرحبا بك، وانا ثاني نلقى شحال من واحد من صحابي وني عارف كاينين عبابسه بزاف يروحوا يسلعوا من وهران وخوت وخاوه ويطلق له كريدي وفيها بزاف صوالح، هما ثاني هنا عندنا يجوا مرحبا بهم وكاع normal. وراه المشكل وهراني دروك تغدا وهراني ترسته لوطوته، هو عباسي يروح لوهران يسولا لوطوته، هي زعما شربح هاك الزاجه شربحت ما ربح لا دنيا لا اخره. السيد يدعي عليك انت ما تحصيش، الرجال يقول لك لا الجبال اللي ما تلاقوا، الرجال يتلاقوا، الرجال يتلاقوا خويا، تضيع معاه وتخسر معاه، يجي نهار وتلاقى بيه ويجي نهار انت ثاني ويديروا لك كيفاه، كاع ما تقولش منا ولا منا، هذه هي. هذا كذلك انت تخسر وتضيع، يجي نهار وتلاقى مع واحد وهراني ولا تنقطع في وهران ولا تنقطع في بلاصة وتطيح في وهران، وهرنا كي يقوك هاك وهاك، ولا عباب سيقوا واحد وهراني هاك وهاك، رفدوا بعضكم ببعض، رانا خوت رانا مسلمين، ما تروحش تجبد لي كفيش بالون، طيح لي بختي، قال لك انت داير حنا دعاره وحنا نقول انتم دعاره، دزاير complet 40 ولاية من اضرار غير ميزان، اللي بغى يبغي واللي بغى يكره، كاع فيهم دعاره وكاع فيهم مسلمين وكاع فيهم اللي يدخلوا الدين وكاع فيهم اللي يروحوا الجوامع وكاع فيهم اللي يسكروا وكاع فيهم اللي يسهروا. 48 ولاية اللي ما عجبتهاش يطرطق، هذه هي 48 ولاية فيها المليح فيها الدوني. صاي خوتي حنا الا قلنا نضرب نكونوا رجال، الا قلنا نوقفوا مع بعضنا بعض، لا نسيو من قلبي انا ما كانش يدخل في قلبي ما كانش يسامني، من قلبي راني نتمنيها تدي championnat وبالعباس ماشي من قلبي، من تحت من الداخل كاع الدم اللي راه يجري فيا تحلي تلقاني شامبيه تدي la coupe ان شاء الله. للزوج يجوا الغرب، نقول له الفيزوز راه هنا ان شاء الله، نقول له تاع ال championnat في وهران ونقول له تاع la coupe في بالعباس، وحصوا على هضرتي. والرجال راني على الرجال تاع وهران والرجال تاع بالعباس وقفوا مع بعضكم بعض. Normalement خاطر جاي partie جاية تاع لامسيو ولا partie جاية تاع بالعباس، حنا كي ندخلوا في la coupe هنا في الثورة وهرنا يجوا عندنا ونعلقوا علامة مع بعض، بالعباس حمراوه خاوه خاوه، اللي بغى يبغي اللي بغى يطرطق. كرهنا من هذه الفتنة كل يوم واحد ياكل في واحد، وحنا نغدو عندهم partie جاي تاعهم ما على باليش مع من يلعبوا، ونتمنوا لهم ان شاء الله يربحوا، ونتمنوا السياسي نهار اللي يجي هنا في وهران، انا واحد من الناس غادي ندخل مع حمراوه، صاي عندي صحابي حمراوه عرضوني نغدا نتفرج معاهم، ندخل ونسيبورتي حمراوه، صاي. وبالعباس راني عارف بلي بزاف حمراوه في قلبهم باه يدخلوا مع عباسه، الرباني كاين ولد خالته عباسي يبغي يجي يتفرج معاه يخاف على روحه، كاين اللي عباسي يبغي يتفرج عند ولد عمته ولا عمه ولا خاله في وهران، ثاني يخاف على روحه يقول خيي قدامهم. جماعة اقسم بالله لا رانا vraiment تفشوا، رانا عيني تفشوا، رانا مضيعين مع رواحنا بزاف بزاف. ارواح انا نبغي حمراوه وعلى بالي بلي حمراوه يبغونا، كاينه فتنة ناضت نطلبوا من ربي تطفى هذه الفتنة، ونتمنوا ان شاء الله الرجال كبار تاع بالعباس وكبار تاع وهران اللي يعرفوا البالون، خاطر كاين بزاف اللي عنده 60 عام يسكن في بالعباس ولا 60 عام يسكن في وهران ما يعرفش البالون وداير روحه يعرف البالون ويغلط في الشبيبة. كاين بزاف شبيبة تعرف البالون غاية، كاين اللي كبير تلقى كبير وجايح يقول لا هرسوكم هرسوا لهم انتم ثاني، خويا هرسونا في ال aller هرسناهم في ال retour ضربناهم، صاي طفات هنا حبست هنا تموت هنا ماتت الفتنة تموت ماشي الناس تموت، رانا باغيين باش نولوا كيما كنا بكري. خويا نتمنى الحمري تدي championnat ونتمنى العباس يدي la coupe، ça y est. وال super تلعب في الغرب، نلعبوها في معسكر ولا نلعبوها في كاش بلاد، نلعبوها في غليزان، يدخلوا شعب من وشعب من وليدها بصحته وصفت له. شتو الدربي تاع ليزما ولا بسيا شتو؟ ربك كريم اقسم بالله والله العظيم تفكرت حاجة، كاينه في Alger وشتاها هنا عندنا في بالعباس، كاين واحد كان يسكن في وهران، هما خوت في عائلة واحدة، واحد يموت على بالعباس يموت عليها، وخوه ثاني يدخل مع عباس يتفرج بالعباس ويبغي بالعباس، شوال يبغي وهران اكثر من بالعباس يسيبورتي حمراوه، ما كاينش مشكل، كان يسكن في وهران السيد وهراني، دخلوا بكري بالعباس هو مازال كبير هذا يبغي وهران، هذا ما كان سيبورتي حمراوه، كون بالعباس يبغي حمراوه ما فيها والو، normal عادي، كيما ليزما لابسيه تلقى عائلة في الدار ثلاثة ولا اربعة تاع ناس، واحد يبغي ليزما واحد ولا زوج ولا ثلاثة يبغوا لابسيه، ماشي عيب، عادي هذه بالون جماعة هذه غير جلده. تفكر غير نهار اللي تدخل في القبر شغل باش تقابل مولاك، نهار اللي قايست، نهار اللي طيحت لهذاك، نهار اللي حقرته، قلت لكم غير هذه الحفرة ستكون يوم من الأيام مكانك يا عبد الله، إنها بيتك، قصرك الذي تسكن فيه سيكون هذه الحفرة، غرفة نومك هذه المساحة التي تراها، أتريد أن ترى فراشك؟ هذا هو فراشك يا عبد الله. الرجال يتلاقوا، ما تحسيش كاع القدرة كي دايرة، تقيسي القدرة تروح l'armée، تقيسي القدرة تكون في حبس بعيد شهر ما تمنوها حتى الواحد، تلقى واحد وهراني ولا وهراني يلقى واحد عباسي يرفده، كان رانا من الغرب رانا خوت، يتلقاهم متحابين. هادو راهم في l'armée، سقسوا العسكر يحكوا لك، تلقى وهراني مع عباسي خدمي واحد يذبحهم. غير هنا حنايا بيناتنا واحد ياكل في واحد، انت داير، انت اختك تخدم عليك، انت امك دايرة، انت اختك دايرة. سعود عباك الناس وراها، عباك الناس وراها. الدربيه تاع Alger راهم ينجحوا، ديربي ما بين l'USMA ولا MCA علاه يجي ناجح، تيفو منه وتيفو منه، الصفر زمامير قرقافو الضحك، يدخلوا مع بعض يتفرجوا يخرجوا مع بعض. علاه هما خير منا؟ الكور في بعضهم بعض، اليهود في بعضهم بعض، الصفر وزمامير ومع بعض. حنا هنا برشا الريال تلقاه خوه يتبع البرشا لا يتبع الريال يقتل فيه بقدمي. علاه برشا ربحت الريال جماعة والله لا رانا نتعقنوا قسما بالله. l'essentiel انا غادي نفوت ال sujet تاع الفتنة وكاع، نتمنى ان شاء الله الفتنة اليوم تحبس، الماتش اللي فات السبت اللي فات تحبس، حمراوه بصحتهم الربحه. حنا ان شاء الله العام الجاي نخلفوها لهم تما في زبانه ويصفقونا، نتمنوا يصفقونا. حنا هنا ثاني اقسم بالله العظيم ربحونا بالون. انا واحد من الناس غاضتني الخسارة بالبزاف، بصح ربحتنا l'MCO ballon. لا تقدر تقول لي ما partie مبيوعه partie دايرة، راني باين ندخل لل sujet تاع partie مبيوعه عليها راني نهضر. هذا راكم تشوفوا فيه السي عمي جلالي بسناد الله يرحمه، من كان مع الفريق واقف بلا دراهم، كان يخدم بلا دراهم، الناس كاع كانت طايحة عليه، خاين داير الدراهم من ظهر بالعباس اللي سمبيه داير منها ديك الحية ديك منا الله يرحمه راه في دار الحق. تاريخ لا يرحم، تاريخ لا يرحم، تاريخ يقول السي الجلالي الرئيس الوحيد اللي جاب Coupe d'Algérie بالعباس. تحياتنا ليه ونترحموا عليه ونترحموا كاع على اللي ماتوا، قاسم بالامام تاع المولوديه نترحموا عليه كذلك، زعيم زعماء. alors انا باش ندخل على بسناده ضرب بين نجبد على واحد الانسان راه في الفريق، قال كلمة في قناة، قال باللي انا كنت نخدم les matchs، الناس كاع خدمت les matchs، باللي راهم حيين باللي راهم موتى. اي رئيس نادي في الجزائر نتحداه اللي ما خدمش partie، نتحداه قدام الملأ، سواء اللي يلعب على طيحه ولا اللي يلعب على ال maintien ولا اللي يلعب على titre، كاع يخدموا les matchs. نقولوا ال partie تاع l'MCO، الناس راها تتهم في واحد الجواره، ثلاث جواره ولا اربعة، غول بن عبد الرحمن، خالي القرع، زروقي كان ناقص في عام الماتش ما قليل اللي جبده. غادي نقول لكم حاجة، البالون اللي راكم تتبعوا فيها، بصح انا ما نلومكمش نتوما، انا نلوم واحد الناس غلطوكم وخسروكم ريساكم، افكار اللي كانت عندكم زادوا شوهوها. الناس اللي راها تبان في الهداف، قناة العار، قناة الصرف الصحي، قناة صرف المياه، هذيك القناة ملي زادت دخلت للجزائر العنف زاد كثر. يبينوا لك بلي راهم يديروا الصلح، ما راهم يديروا لا صلح لا والو، هما راهم يهيجوا في الشعب. يجيب لك واحد قال يقول باع ماتش، يجيب لك واحد يقول لك شريت ماتش، هذا شغل يتقارع منه، هذه ثقافة. الرباني تفرج Canal Plus تهبل براسك، Canal Foot تمرض كاع، تحبس البالون ما تعاودش تتفرج كاع ال championnat تاعنا. يعني راني نقول انا جد الشعب هذا يحبسوا كاع، ما كانش ديرها huis clos الداخل وبرا huis clos، ديرها انا نتفرجوا في ال télé، تبغي لي سامبيه تفرجها في ال télé، هذه هي. ولا نهار l'entraînement روح تفرج في les entraînements، هذه هي. كاع les équipes شغل سامبيه راني على l'USMA JSK CRB كاع huis clos، normalement قانون huis clos، parce que لا واحد يقتل في واحد. ضربونا في ال aller نخلفها في ال retour، الاخر داير طيح لي بما قال لي امك تخدم عليك، والاخر قال لي اختك، والاخر هذه الناس تاع وراها. نقولوا الموضوع تاعنا ال partie تاع بن عباس مع المولوديه، راكم تقولوا partie مبيوعه، راني معاكم معليش، نقولوا معاكم معليش partie مبيوعه. est-ce que الناس اللي تبيع partie قدام 60,000 متفرج تبيعها ب 5-2 تبيعها ب5، غادي نعطيكم انا غير الملخص تاعي على حسب ما نعرف البالون وصاي، ما نزيدش نهضر بزاف. بالعباس كي دخلت وروحوا عاودوا ال partie، انا ماشي نهضر غير من راسي، ماشي هذا هضره المنثوره راه جاي طايحة عليا الوحيد، لا partie عاود خطرات 5، انا كي ما نعاودش ال partie ما نهضرش غير هاك، ما نتبعش هضره تاع تيتوار. كاينين بزاف كبار عندهم 60 عام 70 عام راهم غلطيكم، يلعبها لك انا اللي سامبيا بكري واللي سامبيا ومنا بصح ما تعرفش البالون، ولا كان déplacé مع بالعباس وتدخل للسطاد وتتحرق صوالحك على خاطر انا اللي سامبيا، بصح انت ما عندكش في الراس الثقافة تاع البالون ما كاش. ايوا ولا تبدا تكذب على الغاشي. ال partie اللي فاتت انا نتحدى اي واحد يقول مبيوعه، partie ماشي مبيوعه صحيح، واللي عنده دليل يتقدم صحيح، هاتوا برهانكم، هذه اللي نقولها لكم. الماتش هذا ماشي مبيوع. bon. بالعباس ضغطت، كان ضاغطة بالعباس تمنع l'MCO اكثر فعاليه. زوج تاع ناس من l'MCO هضروا كلمة شابه اللي نتحي لهم، زكريا منصوري نتحي له على هضرته مشى للاعب تاعه، parce que اللاعب ثاني مليح، هو تمنى له يروح الفريق الوطني ويزيد يروح حتى الخارج يحترف كاع، هو وكاع اللعابه تاع الغرب ان شاء الله. زواري نتمنوا له التوفيق، صبري غربي، مكاوي، بوغالمونه والعماره، نتمنوا لهم من الفريق المحلي يروحوا حتى الفريق الوطني الاول ان شاء الله، ومازال ثابتين ان شاء الله يروح، ومازال كاين بزاف joueurs واحد اخرين ان شاء الله، نتمنوا لهم مزيد التالق. بن حسيني، ابناء المدرسة العباسية ان شاء الله يروحوا بعيد. L'essentiel نقولوا هضرتنا ال partie علاه قلت لكم ماشي مبيوعه، عاودت الماتش شحال من خطره وحنا ضيعنا اكثر منهم، هما كانوا اكثر فعالية. منصوري زكريا قال كلمة شابه مور الماتش، اللي راه باغي يروح لقناه الهداف يجبد les archives تاعها ويتفرج شا قال فيديو، هو بوعكاز. بوعكاز شكر الفريق تاع اتحاد اللعبة، شكر الانصار، شكر منا malgré كاع دوك الصوالح اللي صراو، وشكر الانصار، شكر بالعباس. تحياتنا لسي بوعكاز اللي ما نساش الملح والخير اللي كلاه في بالعباس، هذه هي l'essentiel. شكر بالعباس، شكر الانصار. زكريا منصوري قال كلمة شابه، قال الفريق تاع اتحاد بالعباس كان ضاغط، حنا كنا اكثر فعالية. خلاصه المباراة بالعباس ماركولها الاول حلت، طلعوا ايكاليزو، جا coup franc تاع منصوري. نتحدى اي حارس في الجزائر à part مبولحي، بالك مبولحي بالك يجبدها، ما كانش واحد حارس واحد اخر يجبد ال coup franc تاع منصوري. وحدين الناس شوف الهداف يهضروا، البيت الثالث قال لك منصوري ماركة من 60، عاد تكذبوا على الغاشي. ما والله ما تفوت 28، اقسم بالله في حق يا ربي 35، حدها من تكلف 35، تيراها من 35. هذيك انا وحبست لي مخي، غول مش عارف بغا يدير، بالك حسبها راه خارجه، ما عرفناش ما فهمناش. بصح باش نتهم انسان اللي ما على باليش ولا ما شفتش بعيني بلي دا دراهم ونقول عليه خان المباراة ودار مور partie، قلت راه واحد بنيت انا وهضر، انا كنت خسروا في l'équipe. جماعة بنينا فريق كنا نحلموا به، اقسم بالله لا كنا نحلموا به. شريف الوزاني ربي يخليه بنى لنا فرقه الله يبارك، غير كي بدا ال championnat كنتو تقولوا غادي نلعبوا على طيحه، mais بدينا ما بديناش غاية، ها هو غير بشوية راه يساوي فيها. بلا الوزاني فريق اتحاد العباس لا يساوي شيء. على بالي الهضرة غادي تضر بزاف ناس، بصح هذه هو الحقيقة. بلا خرج منا كاش سيدهم كاش، شكون زيدك ثاني الاخر؟ شريفي ما نهضروش كاع عليه مسكين، هذا كاع حبس، هذا كي يروح يحبس بارون يدير حاجة اخرى. العمارة جا كان ناقص عاوضه بزاف joueurs، كان خالي كان ناقص في كرعيه تعاوض. جماعة خلوا الوزاني يخدم، و partie والله ما بيبيعوها، انا نحلف على والله ما انباعت partie. Partie لعبوا بالون، ربحونا بالون، بصحاتهم، نتمنى لهم ال championnat ونتمنى الفريق تاعنا التوفيق، نديو ان شاء الله كاس الجمهورية، وخلوا بن عياد يخدم، وخلوا عايدة بالقاسم يخدم. تحدوا مع l'équipe contre الصاوره، روحوا للسطاد تفرجوا partie، شوفوا البالون كي دايرة، نروحوا ل JSK ان شاء الله نجيبوا ال deux. روحنا ليزما ربحنا، تما من ربحنا في ليزما تاع ليزما ثاني يقول لك يشرفوا علينا الماتش. خلونا من الهضرة، اقسم بالله لا راكم تعيوا، والله العظيم لا عيتونا. اللي عنده دليل يجي، اللي عنده دليل باللي partie مخدومة يجي، ماشي تقعدوا تهضروا غير هضره القهاوي. والهدافيه خسرتكم، parce que كاين اضرار في الكره الجزائرية، كاين بزاف اضرار، بصح هي راحت واحد اضرار ما كاينش، راها تقول اللي كاينين، راها تزيد تحفر. الهداف قناة المستنقع راه غادي تديكم للهاويه، تبعوا الناس اللي تخدم، خلوا بن عياد يخدم وعايده والسي حسناوي ربي يخليه للفريق، كون ماشي هو ما كان لا انتدابات لا والو، كان في نادينا 14 مليار راح روح خلصها، 6 points قلعوهم، نضغطوا على الادارة باش ترد لنا 6 points، نضغطوا على الادارة باش دير حاجة زينة، ماشي نروح نضغط على الادارة ونطيح له، هيا غادي قلع بن عياد، قلع عايدة، قلع حسناوي، طرد الوزاني، نولوا كيما مداري نلعبوا مع بياض مشريه، هيا وحطات على النبي، هذه هي اللي راه متوحش بين الاتاريك، نولوا الاتاريك كاش مشكل، هذه هي. نتمنى ان شاء الله هذا العام يفوت على خير، ورانا مكلاسي بربي قدرة ربي، عقلوا على هذا الفيديو مليح، كي تكمل ال championnat روحوا عاودوا هضروا معايا، بصح تبعوا هضره اللي قلتها، وتبعوا الهضرة تاع الواقع، ما نروحوش تبعوا هضره تاع تيتوار تاع القهاوي تاع قال فلان وقالت فلانه، خلونا من الهضرة تاع الحمامين تاع النساء، هضروا هضره تاع الرجال، وعاد يكون راجل يكون يخمم بعقله ما يكونش يخمم بقلبه، كاع عندنا les sentiments كاع نغيروا على les سامبيه، وانا غاضتني كاع بالك اكثر منكم كاع، بصح نهضر نخمم بعقلي شوية، نعاود الماتش نتبعه نشوف اللقطات شي نقعد نتفش. جماعة خلوهم يخدموا. في نهاية الموسم كلام آخر، راني عارف شاني نقول، إن شاء الله بقدرة العالي لا كتبها ربي في الخضرة، قال لك الثالثة ثابتة، الثالثة إن شاء الله وقلنا راها في بالعباس، ونفرحوا كاع الناس بالعباس بقدرة ربي، كاع مناصري الاتحاد، المولودية إن شاء الله نتمنوا لها البطولة، ونلعبوا كأس السوبر في الغرب الجزائري، والغرب يولي كيما كان بكري، ونتمنوا إن شاء الله الصعود 3 فرق من الغرب هذا العام، malgré راها الموب الأولى. وراها معاها سكيكدا وجماعه. نتمنوا من الغرب تطلع غليزان، نتمنوا سعيدة تعاود تولي، نتمنوا شلف، تلمسان، شبيبة تيارت، تموشنت، ان شاء الله كاع هاد الفرق. Bon خوتي، هذا ال message نتمنى يلحق لكاع الاقارب، ونتمنى تفهموني وخطونا من الطياحه. انا ما غادي نرد على واحد، اي واحد يطيح عليا وما نوريش وجهي، parce que ماشي راني خايف، مانيش باغي نشيع. درت فيديو باش نرد الشمل، نلم الشمل ان شاء الله. الاقارب كاع اتحدوا، حنا بروحنا عندنا كلمة نقولوها، كاع الاقارب يقولوها، اتحاد بالعباس، اتحاد الانصار، نقطة ارجع الى السطر. خوتي تهلاو في رواحكم وتهلاو في الاتحاد. وخلاصة الكلام اللي نكمل بها ان شاء الله الكلام تاعي، انا الفيديو خضرا فات درته كنت غادي نشوفوا 10 ولا تاع ناس، ما كنتش دايرة في غادي يشيع كيما ديك، parce que فيديو راه لاحق قريب 100,000 vues، الله يبارك، parce que النية صافية، ما كناش باغيين نخسروا مع خوتنا وهارنا، ما بغيناش نتخاسروا، راه بيناتنا سبية وحباب. هذه هي داتها قناة اللي نشكرها، قناة عجائب وغرائب اللي راها تبان في الشاشة، وداوها قنوات واحد اخرين، صفحة اسامبيا نيوز، بزاف صفحات داوه الفيديو شاع، وانا ما بغيتش نشيع، انا عليها حتى دروك راني داير تصويره، هذا اللي داير تصويره في وجهي باش ما نبانش، مانيش نحاول نشيع. درت فيديو لم الشمل بين الحمراوه والعقارب، ولم شمل العقارب اللي عاود هدموه الناس اللي ما يبغوش الخير للاتحاد. وهذه، ونتمنى من كاع القنوات تاع اليوتيوب اللي راهم يشوفوا في هذا الفيديو، بارطاجوا هذا الفيديو، partagez ال maximum باش كاع العقارب يشوفوه، وني عارف غادي تفهموني ان شاء الله. وان شاء الله الفريق ما يكون غير خير ان شاء الله. فريق اتحاد العباس عمره ما يطيح وعمر كلمته ما تطيح. وهذه هي، وتحية العقارب وتحية اتحاد انصار اتحاد مدينة بالعباس، الاتحاد الرياضي الاسلامي لبالعباس. هذه هي. ونشكروا شريف الوزاني، سي طاهر، سي حفاف اللي الناس كاع تهمته باللي ماشي manager، راه يبين جاب العمارة وجاب الله يبارك، خدمتها راه تبان. سي الهاشمي بالخده، اللاعبين تاع اتحاد العباس، لاعبين سابقين. هذه هي، نتمنوا نلم الشمل تاع الاتحاد، والمدرسة العباسية تعود بقوة، وحتى مدرسه مولوديه وهران اللي هما من اكبر المدارس في الغرب الجزائري. وشكرا لكاع الناس اللي راح partager هذا الفيديو، ونتمنى تكون اذان صاغيه انصار الفريقين وخاصة انصار بالعباس، وان شاء الله ما يكون غير خير. ورانا مع الخضراء fidèles الى يوم الدين، الى يوم الدين حتى نهار اللي نموتوا رانا مع الخضراء. هذه هي. Bon خوتي، السلام عليكم، تهلاو في رواحكم، تهلاو في رواحكم، وتهلاو في الاتحاد. نموت عليكم، وعاش الاتحاد وعاشوا انصار العقارب. في الأخير إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في قناة عجائب وغرائب وتفعيل زر الجرس والإعجاب بالفيديو لتكون أنت أول شخص يصله جديدنا، وشكرا.